زدودودة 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 طلبي، من يعطينا طبسي طبسي من الباكاسي باكاسي بالعاصي واستخدر ركبت راسي. شتي الغنية كي دايرة هذيك ما خرجت حاجة. فهمني شيء هذه ديرها في ال droit d'auteur، حقوق المؤلف. على بالك باللي نشرعكم عليها. ديرها في حقوق المؤلف عند السيد بوسي اللي نحييه، مدير الجهوي لحقوق المؤلف وحقوق المجاورة، نقول له مبروك ان شاء الله. نشكر الفنانين هادو، les caméramans هادو، les techniciens. صح معليش العفو قدور، انا في الخدمة تاعكم الفنانين لان نحبهم بزاف ونعرف بلي يحبوني كثير، عشت معاهم كثير يعني مغامرات. الله يسلمك. حبيت برك تقولي شي هذه زدودوده. هذه تاع بكري كنا. بصح شي المعنى تاعها؟ هذه غنية تاع وهارنا كما تاع يقول لك يا نو صبي صبي ما تصبوش عليا حتى جا حمو خويا. زرزر ليا كان يقرعوا فيك انت. حمو الهضرة. طيب نعم. ايوا كنا نجبدوها تاع ضحك تاع بكري، هذه كنا صغار كنا نجبدوها زدودوده زدودوده. تعرف ترقص؟ قالوا لي قدور. كي نرقص ولا؟ والله لا تعرف ضرب. ولا حمو بجليس. عجبتني هذيك الاغنية تاع قبايل. تاع نبيل. تاع نبيل. بصح رقص مر الكاميرا، كان المفروض تدخل عندنا هنا في البلاطو ترقص. لا ما بغيتش ندخل البلاطو خاطر ما كانش الجمهور، وكان الجمهور يصدق بالك. معليش حنا نصفقوا لك ماشي مش. أمني je remercie beaucoup Bahi TV. نعم. Je remercie beaucoup Bahi TV d'avoir pris en considération mon produit اللي كبرت بيا. كاين مشوار؟ مشوار عندي deux projets كبار مع باهي تي في ان شاء الله ولا نكتب. نعم. ودائما مع الفنانين تاوعي toujours، كاع les artistes تاع الغرب يخدموا معايا ان شاء الله، من قدور وفضيلة الحزين حميد بن حدوك، اصحابي هادو sont toujours dans la programmation. غادي نديروا حاجة كبيرة ان شاء الله. حاولتي هذوك راكي شابه بزاف مزوقه روحك، c'est ça le problème، دوك خصني نشوفك normal. غادي نقول لك حاجة، الله ينجحك يا ربي يعطيك على حسب قلبك. طيب قدور قلنا تحيات اللي يحب تحبهم، اللي حتى اللي ما وبنتك سكينة. نشكر كل شعب الجزائر اللي راهم هنا واللي خارج الوطن وكاع احبابنا وكل. انا ما عنديش فرق ما بين وهران ولا قلب العباس ولا قلب تيزي وزو ولا كاع الشعب الجزائري. نعم. واللي راهم هنا واللي خارج الوطن. واختك. نعم. والمدام وبنتك. بنتك سموها سكينة ما ننساهاش. voilà. احنا نحيوها سكينة، نقول لك سكينة بنت عندها 11 عام ربحت les sixièmes. الله يبارك. بالبركة عليك. الله يبارك. ونشكركم انتم كاع كيما راكم les techniciens اللي راهم مخزونين واقفين ونعم راهم وراء الكاميرا، نحييهم. نعم يعطيهم الصحة. حمولي من تقدم الاهداء تاعك؟ à tout le monde، اللي بعيد اللي قريب اللي مات الله يرحمه. الله يرحمه. نعم. سموتا راهم حيين ويسمعونا كاع نديروا شوفونا اش نديروا. نعم. الله يكثر الخير بلادنا، الله كل la paix السلم. نعم. وصحاب دار العجزة يا ربي خدمنا لهم في سبيل الله، خدمنا صح. ما نحاسب روحي جبت قنطار تاع دراهم. ودار العجزة نطلب ربي هذا العيد. نعم. زوج نروح لهم للسبيطار، نروح في سبيل الله مع تاع تضامن نقسموا عليهم الصوالح وكل شيء. نعم. هما يفرحوا بك اكيد لان يتبعوا الافلام تاعك. جبت معايا قنطار تاع دراهم. حمو حبيت في من خلال هذه الاهداء قلت للمرضى. بس نروح للعجزه نفرح كل اللي هذوك. نقولوا بين قوسين نقولوا العيد سعيد الملكة الجادي، نقول لها نطلبوا لها الشفاء العاجل الملكة الجادي تاعنا. نعم انا نغتنم الفرصة دائما نقول لها عيدك مبروك كل سنة وانت بخير. شكون ملكه؟ نعم. نقول شكون هي؟ دارت معايا caméra cachée. نعم دارت معاك caméra cachée. ملكه اللي دارت معايا caméra cachée تاع مدينة جزور. نعم. راها مريضه نطلبها الشفاء العاجل يا ربي. نعم. هذا ما طلبها. ربي يشفيها يشفي كل جميع المرضى ان شاء الله، وكل الفنانين تاعنا نقول لهم عيدكم مبروك كل سنة وانتم بخير. الله. هكذا يعطيكم الصحة. سمح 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 بيناتنا مليار. شيء جميل، الله يعطيك الصحة. سمح بيناتنا مليار. الله يعطيك الصحة. أنا ما كرهت والله ما كرهت. هذا يبين أن قلبك بيض. والله ما كرهت واحد، نزعف ياك نقرش بلبل. هذوك ما تخافش منهم، ما تخافش منهم، مسامحين. شكرا. بلبل بصح au fond. شكرا شكرا محمد حمو، شكرا قدر بن قدور. نتمنى لكم دائما تكونوا دائما بارزين هكذا في الساحة الفنية، مزيد من العطاءات ومن النجاح. مشاهدي الاعزاء بعد هذا الفاصل ونعود اليكم مباشرة.